كيف ما قلنا لي بوينتور واحد لوتي اللي يمكننا اننا نديرو pour afin de réaliser la gestion dynamique de la mémoire. Donc on cache les pointeurs comme ça باش تعرف شنو هما لي بوينتور وصلنا عندهم واحد الوتيليتي كبيره هي لا جيستيون ديناميك ديال لا ميموار. وملي تقدر دير لا جيستيون ديناميك ديال لا ميموار دان بوين غادي تكون بلوز افيكاس. دونك تكون بلوز افيكاس lors de l'utilisation, lors de l'exploitation de la ressource qui est la mémoire. Dans notre cas, on est plus flexible, mais adapter la mémoire aux besoins spécifiques du programme. كيف ما كانوا. وحدة plus direct هي utiliser des fonctions qui s'appuient sur l'appel et sur l'appel par référence et non pas par valeur. يعني ملي كدوز une variable une fonction ما تعطيهاش ليها une variable راسها ديك الساعه شنو تيوقع تيكون عندك واحد لا كوبي لهاديك لا فاريابل صيفطتي في لاسباس ديال ديك لا فونكسيون ماشي ديكوش عندك نص لا فاريابل. غادي نشوفوا هادشي في لي زيكزامبل. autre chose قلنا سي بلوز افيكاس لور دو l'exploitation de la ressource qui est la mémoire. هادي غتبان لكم في لي طابلو plus flexible يعني adapter la mémoire aux besoins spécifiques du programme. شي مرات يكون عندنا بروغرام اللي غادي يحتاج une structure de données اللي غتكون اللي غتسهل عليك انك تانسيري مثلا لي طابلو باش انسيري ان ليمون خصك تكحز كاع لي زوطخ اليمون. وكاينه واحد لا ستركتور سميتها لي ليست تشيني. ليست تشيني ساهله كتجي الوسط دي بوينتور كتقدر تانسيري واحد ليمون تما وصافي. وماشي ضروري كيكونوا كونتينيو في الميموري. يقدر يكون كل كاز عندك في واحد البلاصه مفارقه بيناتها شحال من كاز غادي تلقى الاخر. هذيك تنستعملوها بلي بوينتور. ما عرفتش واش عندكم في البروغرام هاد العام هي من اور بروغرام مي بوغ دير سا وصافي. شنو زعما علاش كنقراو هاد الشابيتر هذا و utiliser des fonctions qui s'appuient sur l'appel par référence. مثلا الا بغيتي تبدل الكونتوني ديال اون فاريابل في المين بون فونكسيون ما يمكنش. خصك ضروري تكري واحد لا فاريابل اخرى اللي غادي تاخذ لو روتور ديال لا فونكسيون. الوغ كو الا بغيتي تفاريي نيشان راه كيف ما قلنا كنستعملوا لادريس ديالها وكنعطيو لادريس اللي هي لا ريفيرونس ديالها. نقدروا نزيدوا على لي بوينتور. صافي بارك غير هادشي نقولوا كوم كوا هما لي 3 بوين لي كوم موتيفاسيون الا بغيتو على هاد الشابيتر وعلاش كنستعملو. و دون فاصون انديريكت تفهموا مزيان شنو تيوقع ومزيان شنو كيوقع في البروغرام ديالكم ملي نستعملوا لي بوينتور. ندوزو نيشان لا بروميير ديفينيسيون. دونك ندويو على لي ديفينيسيون. اول حاجه واهم حاجه خصكم تفهموا هي ان لي بوينتور ان بوينتور سي اون فاريابل. شنو هي اون فاريابل؟ إلا كانت إلا نسيبوزو بأن عندك الأغام ديالك اللي كتكون بلوس فيرتيكال عندك بليزيور كاس ثلاث كاس. البوينتور تيكون اون دو سي كاز. يعني مثلا إلا كريتي اون فاريابل انت كيف ما شفنا في لي شابيتر الأولين عندها ثلاثة دي بروبريتي. عندها لو تيب ديالها، لادريس ديالها، لو كونتوني ديالها، لو نون نزيدو لو نون.
هادو هما اللي كيبانوا لينا لو تيب. هو واحد الحاجه اللي كيستعملها البروغرام بوغ ديفيرونسيي اونتر لي ديفيرون لي ديفيرونت فالور اللي ممكن تدخل لهم. مي الحوايج اللي نقدروا نشوفوا حنا هما لادريس، الكونتوني ديالها ولو نو. مثلا انيسياليزيو هاد ا ديالنا بثلاثه، ليماج ديال هاد لاكسيون في لا ميموار هي هادي. غيكون عندك واحد البلاصه في لا ميموار، عندك لا كاس اون انفينيتي، اون انفينيتي ديال لا رام، سي اون انفينيتي ديال دي كاز كوم سا. ماشي اون انفينيتي زعما، راه حسب. بحال عندك فيها مثلا 4 جيجا بايت، كل كاز راه سي 1 بايت، هذا راه 1 بايت، وكاع لي كاز بحال بحال. شتي جواب 1 بايت، اي كاز خديتي تما راه فيها 1 بايت، ولا فرونسي 1 اوكتي بحال بحال. ان اوكتي و ان بايت بحال بحال، ايكيفالون بالنسبه للاورديناتور. بالنسبه لدوطخ ماشين سي با توجور لو كا، مي بالنسبه للاورديناتور كيف ما قلنا ان بايت ولا 4 جيجا اوكتي ولا 4 جيجا بايت راه بحال بحال. ولو بيت بي اي تي اللي كنا رمزوا ليه غيكون بوتي بي، فهو لونيتي دو باز كاع. يعني ان اوكتي، ديك اوكتي جات من 8، يعني بجوجهم فيهم 8 بيت. ولو بيت بحال قلتي لاطوم هو هو لو كومبوزون دو باز كاع، هي واحد لا فالور اللي كتاخذ اما زيرو اما واحد. هادشي بوغ لونيتي اللي كاينين في لا ميموار. تعرفها لنا نمشي دابا نشوفهم مزيان تعرفوا. دونك الا خدينا كيفاش كنت كنغوبريزونطي لكم، كنقول بان سي سولمون اون كاز. مي دابا اون ا ديفيني كو اون كاز فيها ان بايت، لا ان اوكتي، ان دوبل اوكتي فيها ان اوكتي. عندها دونك واحد لادريس، يعني البلاصه فين جات في لا ميموار. نرمزو ليها دونك سي او كوميرسيال ا. دونك او كوميرسيال هي كاينه في لا توش 1، لا توش 1 ديال الكلافي فوق الأ. كلافي ازيرتي راه تكون عندك فوق الأ، ان بتي بو ا غوش. كويرتي راه فوق كيو. و ا عندها واحد لادريس، سي اون فالور اون هكزاديسيمال. مثلا كتكون شي 0 اكس اف 2 3، حاجه بحال هكا. هادي شنو كتعطي؟ هي بحال قلتي واحد النيميرو دو سيري ديال لاكاز. ملي كتعطيها للبيسي تيعرف اين لاكاز بالضبط كاينه لا فاريابل ديالك اللي ريزيرفيتيها لا ميموار اللي سميتها ا. بيان سور الكونتوني ديالها راه هو 3. هادي حسن السميه نديروها على شكل اتيكات، هذا بحال هكا. فوالا فوالا دونك السميه ا، عندنا لادريس ديالها اللي ندور عليها اون روج، و لو كونتوني هو 3. Donc, la mémoire, on répertorie chaque variable par son adresse. Et le type int, il ne prend pas un octet. Il en prend 4. Ça dépend des machines, mais en général, il y a 4 cases. يعني هاد الثلاثة ديالك راه كاين في هاد لي كاز ثلاثة كاملين اللي غادي ندور دابا بأربعة. كربعة د لي كاز باش تغوبريزونتي داك الثلاثة، حيت سي اون بينير كيف ما كتعرفوا. عندنا واحد لوبيراتور اللي كيمكننا نديرو هادشي. واخا نديرو بحال هادي في فوالا. فوالا دونك هاد 4 ديال لي كاز اللي كاينين هنا، هادي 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 وهادي. هاد 4 ديال لي كاز غادي يشدو لينا لانفورماسيون ديال ا. دونك ا او فينال لا ريبريزونطاسيون ديالها في لا ميموار غتكون بحال هكا. هنايا عندنا ا، هادي هي ا، عندها واحد لادغيس. مثلا الكور ديال الزملاء كيدير لها اروباس، دونك كيدير اروباس وكيعطي لا فالور ديال لادغيس.
0. سي aléatoire على حسب فين لقى لك البلاصه و لو كونتوني ديالها اللي هو مثلا في هذا الكا ديالنا هذا البلوك كامل فيه ثلاثه. خلي بان هذا البلوك كامل يكونتين انفورماسيون ديال ثلاثه. ان بوينتور حتى هو سي اون فاريابل، حتى هو عنده هاد لي 3 ديال لي كاركتيرستيك. و لا بارتيكولاريتي ديالو سي اون فاريابل دو بوين qui contient l'adresse d'une autre variable. On dit qu'il pointe vers celle-ci. On récapitule. Le pointeur, c'est une variable qui a le nom, l'adresse ou le contenu. وبالضبط داك الكونتوني ديالها هو l'adresse ديال واحد لا فاريابل اخرى. وكنقولوا بان داك البوينتور بوينت vers ديك لا فاريابل. لا فاريابل اللي l'adresse ديالها كاينه في الكونتوني ديال داك البوينتور. مثال ناخذ مثال. نمسح هادشي. ناخذ ان اكزومبل. غنكريو واحد لا فاريابل ا كيف ما درنا قبيل لو تيب ديالها انت ونديرو واحد سوفنيفو هاد ا عندها واحد لادريس عندها واحد لادريس اللي هي في كوميرسيال ا فين جات في لا ميموار. غنكريو واحد لا فاريابل اخرى اللي حتى هي اللي غتكون ان بوينتور. ولا سانتاكس باش كري ان بوينتور هو كتعرف اين فاريابل بغيتي تبوينتي ليها. مثلا في هذا لوكا بغيت نبوينتي لواحد لا فاريابل اللي لو تيب ديالها انت. لو تيب ديال البوينتور ديالي غيكون لو ميم تيب ديال لا فاريابل اللي بغيت نبوينتي ليها. سوفنيفو بان بي نحطو فيها لادريس ديال ا كنشوفو داك ا شنو هو لو تيب ديالو. بويسكو لو تيب ديال ا راه انت فحتى البوينتور ديالي غادي اول حاجه غندير هي نعطيه انت. وباش نديفيرونسي ما بين ان نومبر انتيير ناتوريل و بين بوينتور تتوي خصك دير لا ديفيرونسياسيون بيناتهم. غتبان لكم ملي غنبغيو نبداو نديرو لي زابليكاسيون على لي بوينتور حيت لو بوينتور لو رول ديالو هو مانيبيوليو عن بعد. مانيبيوليو بلا ما نعرفو السميه ديال شي فاريابل، يعني ناخدو غير لا ريفيرونس ديالها ومانيبيوليو بها. وخصنا نعرفو ديك لا فاريابل شنو هو لو تيب ديالها باش نقدروا نديرو لي بون مانيبيولاسيون. هذه هي الاكسبليكاسيون علاش خصك ديفيرونسي اونتر زعما ما ديرش غير انت كونت سا بور اكويير لادريس ديال ا مي خصك فريمون يكون ديك لاسوسياسيون يعني لو ميم تيب ديال لا فاريابل اللي غتبوينتي لها يكون هو لا بروميير بارتي ديال لو تيب ديال لو بوينتور. ابخي كنزيدو ايطوال. هذه هي لا سانتاكس اون جينيرال. Syntaxe. Supposons on veut pointer vers un type T. Supposons on veut pointer vers un type T. هذا لو تيب T قد يكون int float اي حاجه. pointer vers un type نسميو داك التيب T سوا واحد لو تيب T. ما شغلناش هاد T شنو هو. هاد T قد يكون int قد يكون float قد يكون دابل اي تيب كتعرف اكسيتيرا. ما شغلناش. La syntaxe du pointeur, syntaxe du pointeur, غتكون هي T étoile. هنا كتزيد لو نون دو بوينتور. نون بوينتور. بغيتي تسمي البوينتور سميه شنو ما كان شغل كالو. هادي بحال واحد ليدونتيفيكاتور باش ايدونتيفيه.
واحد الحاجه اللي تعطيها الكومبيلاتور هو يرومبلاسي هاد لادريس فين جا في لا ميموار. انت كيف ما كتعامل بلي نون ديال لي زوت فاريابل، دونك هادي حتى هي اعتبرها فاريابل، دونك عندها لو نون ديالها. لو نون بحال دابا في ليكزومبل ديالنا سميناه بي، ولا سانتاكس قلنا سي لو ميم تيب ديال داكشي اللي غتبوينتي ليه وتزيد عليها ايطوال. دونك بغيتي تبوينتي فيغ ان انت غدير انت ايطوال وغتكمل هاد السميه ديال البوينتر. ولكن راه لحد الان مازال ما دابا بي مازال ما تيبوينتيش الار. بي راه كاين واحد البوينتور كي نول ما كيبوينتي لحتى حاجه، مازال ما كيصلح لوالو. دونك بوغ انيسياليزي البوينتور غنعطيوه بي غوسوا لادريس دو ا. فوالا هنا غتبان لكم ليماج شويه. هنا كاين بون صافي. هنا يبان لكم الديفينيسيون ديال البوينتور راه بحال شدينا ودرناها قدامكم. واحد لا فاريابل شنو الكونتوني ديالها لادريس ديال واحد لا فاريابل اخرى. كنقولوا بان هاد لا فاريابل ال بوينت فيغ سيلسي، كتوريه فين جا. بحال اعتبروه بحال شي بركان، بحال هذا شي بركان تيقول لك ها هو فين جا، ها هو الار، ها هو هذا. كتسولو كتقول ليه ها هو هنا كاين، هذا هو بوينتر. أه واخا مزيان ها هو تي بوينتي لا فاريابل تيوريك فين جات في لا ميموار. مي ما كت اون سو ليميت با ا سا. نقدو قلنا لوتيليتي ديال البوينتر هو اننا نقدو نمانيبيليو واحد ليسباس بلا ما يكون عندنا السميه ديالو، يعني بلا ما نكونوا عارفين هاد الا شنو سميتو ولا شنو هو، غير من بي نبدلو الكونتوني ديال ا. غنحاول نكتب هادشي، نمسح شويه هنا. دونك هادي هي لا سانتاكس الا بغيتو تعاودو تشوفوها كوم سا. تي واحد لو تيب جينيرال، يعني يقدر يكون اي تيب كيف ما كان، كنزيدو ايطوال و نون دو بوينتور. هذه هي لا سانتاكس ديالو. ابخي كتعطيه لادريس ديال داكشي اللي بغيتي ديال داكشي اللي بغيتي تبوينتي يبوينتي الكلي. بحال في اللوكا ديالنا كنا عطينا لادريس ديال ا. سي لا بون نخلي شي حوايج. داكور. الا درنا ان شيما ديال هادشي صافي مزيان. خلينا بحال هكا تكون عندنا لا ميموار كوم سا. كيلكو بار في لا ميموار يكون عندنا واحد البوينتور اللي حتى هو بحال لي انت كياخد 4 ديال لي كاز، 4 لي زوكت. ياخد مثلا هادشي كامل. هنا عندنا بي، دونك هادشي هو بي الكونتوني ديالو. وهنا عندنا ا مثلا 1 2 3 4 5. نديرها بالزرق. هنا عندنا في هاد البلاصه هادي مثلا لادريس هنا هي 201. بوزون لادريس هي 201. هذه هي ا. الكونتوني ديالها كيف ما شفنا قبيل هو 3. دونك عندنا 4 ديال لي كاس في ميموار، الكونتوني ديالهم هو 3. لادريس ديال ا، دونك لادريس ديال ا هي هادي، والسميه ديالها بيان سور هي هنا. لاكسيون ديال انك دير بي غوتوا لادريس دو ا، فالكونتوني ديالو كيف ما الكونتوني ديال ا 3، الكونتوني ديال بي هو 201 اللي هي لادريس ديال ا. وهاد لاكسيون كتعني بان بي كيبوينتي فيغ بحال هكا une référence la mémoire vers l'autre emplacement de la mémoire. Une variable qui permet d'envoyer vers une autre variable. D'abord, pour manipuler
pour manipuler le contenu de A à travers P, on va refaire appel à étoile. Étoile هي واحد لا سانتاكس بروبر ديال لي بوينتور، يعني فيما تقول لكم étoile عرفوا بان راه كندويو على ان بوينتور. P, deux points, c'est la variable c'est la variable qui contient l'adresse de A. Entre parenthèses, pointeur vers A. Étoile P, c'est le contenu de A. اللي كنزيدو من هنا الفوق، من هنا الفوق فيما غادي نزيدو اطوال على سمي ديال البوينتور، يعني مور هادشي، مور ما اننا انيسياليزينا البوينتور بلادريس ديال ا بي بوحديتو راه هي 201، راه هي 201. اطوال بي هي 3. ونقدو كيف ما كنموديفيو الكونتوني ب ا نقدو نموديفيو باطوال بي بحال مثلا الا درنا ا غوسوا 4 سي لا ميم شوز الا درنا étoile P reçoit 4. Attention, sachant que déjà, درت هادشي، sachant que déjà درت int A, int étoile P ودرت P reçoit l'adresse de A. حتى كدير هادشي عاد تقدر غادي يتفتح لك الباب انك تخدم بلا ريفيرونس. ديك الساعه شنو كيعني هاد السطر هذا؟ تيمشي كيشوف بي عنده واحد لا ريفيرونس فيغ A، étoile P كتعطيه لو دغوا انه يموديفي لو كونتوني ديال A، وصافي راه عارف فين جا في لا ميموار، عنده كاع لي زانفورماسيون اللي كتمكنو انه يبدل لو كونتوني ديال A. وفي لا سانتاكس كنديرو بي و étoile P باش نقدروا نديرو لا ريفيرونس. جو ريبيت، P سي لا فاريابل كي كونتيان لادريس دو A، يعني P الكونتوني ديالها هنايا هو 201. ماشي فين هادشي، الكونتوني ديالها هو 201. étoile P هو الكونتوني ديال A اللي هو 3. contenu de A اللي هو 3. جيسبر سي كلير لحد الآن. ما كاينينش دي كيسيون؟ صافي راه اون باركوري تقريبا لا بارتي المهمة هي هادي. إلا فهمتو هادشي راه مزيان. غنعاود ندير هاد ليكزومبل في وي كاينة يوسف كيسيون؟ وي يوسف عافاك ما فهمتش مزيان. دابا بي هو كيبوينتي على ا، أييه يعني بي خصو يكون فيه لادريس دو ا، ولكن ملي كنعملو ايطوال بي كيعطينا لا فالور اللي في ا. أييه اكزاكتومون. صافي فهمت، ميرسي. هاني ما دارش والو. اكزومبل خاص. مكتوب هنا كنكري فيشي جديد باش ندير داكشي اللي شفنا قبل. فهمتني؟ دونك كنكري واحد لا فاريابل اللي لوتي ديالها انت، نيسياليزيوها ب3 كيف ما شفنا. نكري واحد لو بوينتور بي باش عرفنا بوينتور بهاد ليطوال، دونك ضروري ديرو ايطوال. عقلوا بان سي لو تيب ديال لا فاريابل اللي بغيتي تاخد لادريس ديالها، وكنزيدو ايطوال. هذا باش ان بوينتور، باش كري ان بوينتور هادي لا سونتاكس. باش مثلا هادي كون كانت فلوت، باش تقدر دير ان بوينتور كي بوينت فيغ خص حتى هو يكون فلوت. هاديك كون كانت تشار حتى هذا خصو يكون تشار، اكسيتيرا اكسيتيرا. شنو ما كان التيب تبعو تنجايا وتزيد ايطوال وسير. ابخي باش نديرو لا ليزون بيناتهم، دابا عندنا واحد في لا ميموار واحد لو بوينتور كي بوينتي لتا حاجه تالف، وعندنا فاريابل ا تايب بوحدها في لا ميموار، وباش نديرو لا ليزون بيناتهم هي هاد السطر بي غوتوا لادريس دو ا.
P reçoit l'adresse de A. غنحاولوا نبينوا شنو تيوقع. دونك printf نديرو pourcentage P. غنبينوا l'adresse de A بوحدها. l'adresse de A بوحديتها. دونك l'adresse de A بوحدها هي هذه. La valeur de P, deux points, pourcentage P, on a P. Le pointeur, puisque P c'est un pointeur, c'est un pourcentage P. Ou l'adresse de A, ما عرفتش واش خدم pourcentage P, mais ça تعطي pourcentage P, la même chose. Oui, ça تعطي pourcentage P باش دير la conversion vers hexadécimal. Mais là c'est la même valeur. Anti/n, logique la place start, on a pourcentage P. Les adresses pour les pointeurs, scanf au printf que c'est un pourcentage P, le suffixe ou P. Voilà. Donc la valeur de l'adresse de A, j'ai 9 star, il y a 006.1ff18. Et là, j'ai F ou l'Arqam, هذه l'hexadécimal, la base ديال 16. La base ديال 16 راه كتفوت 10. دونك ملي كتوصل 10 كتبدا ب A وقيله A B C D E F. ما عندك من 0 حتى ل 9 في لا باز ديسيمال و 0 1 في لا باز ديال البينار. الهكزاديسيمال عندك من 0 حتى ل 9 10 A B C D E F كوم سا. علاش كنستعملوها بالنسبه لي زادريس؟ حيت الا كنا غنستعملو البينار، حيت هما راه كلشي في البينار في بيسي، غادي يجيك واحد السطر طويل بزاف باش تقدر تغوبريزونتي اون ادريس، حيت كثار بزاف لي كاز. و هكزاديسيمال غادي يلخص لك داكشي، تحتاج اقل عدد ديال لي شيف. هادي اون غرو سي علاش ما نستعملوش لا باز ديسيمال. عندها علاقه بالماط، ما عرفتش بالضبط، مي غوند يوتيليتي ديال لا باز هكزاديسيمال هي انك كتبريزونتي ارقام كبيره في لي شيف قلال. سي لوجيك فاش عندك دي شيف كثار في لا باز راسها. بون لحد الان راه لاحظنا بان لادريس دو او البوينتور جوجهم لا فالور ديال البوينتور. هنا درت بي، دونك عطيتو بي او كوميرسيال ا. دونك او كوميرسيال ا هي لادريس و بي اللي هو البوينتور. بحال سي لوجيك من بعد هاد السطر. ابخي غادي نستعمل ديك ايطوال بي و بي بوحدهم. انا غندير ايطوال بي pourcentage P, la valeur de P. Donc, flou, on a étoile P, on a P. On trouve le farc بيناتهم. C'est bon. Donc voilà, عندنا étoile P هي 3. Donc le contenu ديال A. هنا نعاود نبدل الكونتوني ديال A، مثلا نعطيه 15 نعاود نكزيكوتي. ها هو تبدل. لاحظوا بأنني عطيه étoile P. هي لا بروميير فالور اللي غتجي هنا في البورسونتاج ديال. لا دوزيام فالور هي P، دونك هي لادريس. وهي اللي تعطاتنا هنا وكانت في الاول. مازال ما تبدلاتش لادريس، كتبقى راه في بلاصتو في لا ميموار، ما عنده فين يمشي. وليطوال بي راه كتبدل على حسب لا فالور ديال ا. دونك هنا كنتاكدوا فعلا بان ايطوال بي سي اون ريفيرونس فيغ لو كونتوني ديال ا. دابا غنحاولوا نستعملوا هذه القضيه. غنديروا مثلا ايطوال بي غوتوا 28 وغادي ما غاديش نبرينتيو ايطوال بي، ما نبرينتيو ا. نديرو افون ابخي. Ajouter, n. لاحظوا ان هنا لحد هذا السطر هذا تعطينا 15. ابخي مورا هذا السطر نشوفوا شحال تعطينا. لا بروميير فالور ديال البروميير برينتيف عطاتنا 15. لا دوزيام فالور عطاتنا 28. sachant que on a affiché le contenu ديال A. هنا كنتاكدوا فعلا بان étoile P elle permet de modifier exactement la référence, le contenu ديال A. Permet de modifier le contenu de la variable sur laquelle
il pointe. Voilà. هنا غنشوفوا واحد القضيه مع لي فونكسيون. قبل ما ندوز لي فونكسيون واحد الحوايج خصكم تعرفوا على لي تيب، زعما لا طاي ديال كاع لي تيب اللي كنعرفوا. هنا كرييت بزاف ديال لي فاريابل وما بيناتهم اون ستركتور. دونك لا بروميير فاريابل بي سي ان كاركتير. فوالا نحيدو التشار بي سي دي نديرو هنايا تشار اف سي بي او زيرو اف. قبل ما ندوزو لهادي غنخدموها غير هنا. غنبداو بانت. دونك غنبداو الا بغينا نعرفو لا طاي ديال ان تيب. عندنا واحد لوبيراتور خصنا نكتبو سايز اوف. C'est pas une fonction, mais c'est un opérateur. Une fonction, elle essaie de lier entre des entrées et des sorties. هذا نيشان كيعطيك ان ريزولتا على حسب شنو كتعطيه حداه. بحال دابا الا عطيتو int size of int و بيان سور خصني نافيشيه، دونك كنستعمل printf. size of غادي يعطيك شحال من اوكتي لو تيب int a besoin en mémoire. Donc il a créé une variable de type int وعطيتيها السايز اوف غادي يعطيك شحال لو تيب انت. مي هنا نشوفوا تقدر تعطيه نيشان لو تيب ديالك وهو يعطيك شحال خصك من كاز ميموار او شحال من اوكتي باش تريزيرفي ولا شحال كياخذ في لا ميموار. انت شحال كياخذ في لا ميموار. printf و لو تيب ديال ce que retourne size of size type. Donc size type et le type retourné par size of. But size type c'est équivalent à unsigned int. شنو هي هاد unsigned؟ هي non signé. non signé ça veut dire كتحيد كاع لي فالور نيجاتيف وكتخدمها بلي فالور بوزيتيف. سيبوزون مثلا غير مثال مثلا تا كيبدا موان 128 وكيسالي في 127. هذه هي لا بورتي ديال الشار. دونك كاع لي فالور اللي ممكنين في الشار هذه الشار. اون كونتربارتي unsigned شار كتشد كاع هاد لي فالور اللي كاينين عندك نيجاتيف باسكو ما غاديش تستغل لي فالور نيجاتيف كتزيدهم على لي فالور بوزيتيف. يعني سي لو ميم تيب، يعني عنده لا ميم كاباسيتي. فهو كدير واحد لا ترانسلاسيون ديال كلشي فيغ لي فالور بوزيتيف. يعني بلاصه موان 128 و 127 غتولي من 0 ل 255. بحال هاد الانترفال وهاد الانترفال عندهم جوج لا ميم طاي. غير هذا سيمتريك بالنسبه للزيرو، هذا كيبدا في زيرو. جوجهم لا طاي ديالهم 255. لا هذا لا هذا. غير انسايند كيستغل لو فات ديال انك تخدم بلي فالور بوزيتيف وكيكبر لك الانترفال. يعني تقدر تستخدم تاخذ اعداد كبر من 127. الوغ كو في الشهر كممكن توصل 127 غادي تسهل عليك الكاباسيتي. هنا توصل حتى ل 255 حيت كنا با بوزون دي فالور نيجاتيف. وبيسكو هنا كتعبر دي طاي، لي طاي ديما يكونوا بوزيتيف، ما يمكنش اما زيرو اما بوزيتيف. داكشي علاش سايز تي تيكون بحال قلتي ايكيفالون ان ساين. واحد لو تيب اللي مديور غير بور لي طاي. دونك اي ستركتور غادي تشوفهم من بعد في البروغراماسيون سي بعدا و سي بلس بلس، راه سايز تي هو لو تيب اللي كيرجع لك بحال دابا لا لونغور ديال اون شين دو كاركتير ولا شي حاجه. داك لو تيب هو سايز تي. كيما تشوفوا سايز تي فكروا في لا لونغور ولا سايز ديال شي ستركتور دو دوني. زد سي بور زد او، دونك هو البريفيكس ديالو. U pour dire unsigned ou Z pour dire size T. يعني كندويو على دي لونغور دو ستركتور. Z كتصيفط بانك تدوي على دي لونغور. عقلوا حفظوها وصافي. دونك بورسونتاج زد او هي الحاجه اللي كيستعمل سايز اوف باش يعطيك الريزولت. دونك الا اكزيكوتيناها شحال من اوكتي غادي نحتاج باش نريزيرفي اللي تياخذ ان انت؟ ف4 انت كياخذ 4 ديال لي زوكتي. غنشوف تشار
كارت ياخد ان اوكتي، غير من الهضره راه كتجي مقاده سايز اوف، يعني لا طاي ديال تشار، بحال لا طاي ديال تشار واحد. وكدو مثلا الا ما فيكش تعطيه اون اكسبرسيون، ديك الساعه سي با لا بين تستعمل لي بارونتيز، دير سايز اوف وتعطيه ليكسبرسيون. مثلا كريت اون فاريابل دو تيب انت، السايز اوف ديالها تكون بحال الانت، دونك 4. الوغ كو الا عطيتيه طابلو، طابلو شنو هو بليزيور كاز انت متابعين، دونك 10 د لي كاز انت هي 10 في 4. الا كان كل انت كياخذ 4 د لي كاز، 10 د لي كاز انت ياخذوا 40، دونك نورمالمون يعطيك 40. فوالا راه عطاك 40. دونك كتاخذ لاطاي وكتضربها في السايز اوف، هي لاطاي ديال الطابلو اون اوكتي، دونك الا بغيتي تعرف لي زوكتي. وهنا درت واحد السكريبت اللي غيعطيك بزاف ديال لي، دونك كاع لي تيب اللي غادي تستعملو. عندنا انت، عندنا فلوت، لونغ، شورت. شورت راه بحال انت، غير هي لي كودي اون دو زوبتي، هادي 4 لي زوبتي. المهم احنا نشوف، نمسح هادشي ونشوفو كل فاريابل شنو كتعطي. مثلا كان لو تيب ديالها، كان لو تيب ديالها انت، عطاتني 4. دونك كيف ما شفنا انت كياخد 4 ديال زوبتي، فلوت غياخد حتى هو 4 ديال لي زوبتي، لونغ، دونك لونغ حتى هو بحال انت، جوجهم بحال. غير شحال هادي في لي زونسيان فيرسيون ديال سي انت كان كيدار على 16 بيت، وهذا كان كيدار على 32، من بعد ردو حتى الانت 32 بيت. دونك غير في ليستوار لونغ مابقاش كيتستعمل، كنستعملو غير انت. شورت هو النص ديال الانت، دونك في 8 ديال، كاين هذيك 8 ديال لي بيت، كنت غيعطيك في لاطاي ديالو هنا جوج، دونك هو النص ديال الانت، هذا في 4. شورت غيدار بجوج. لونغ هو اكبر تيب عندنا بالنسبه لي زونتي. يعني هو بحال الانت، غير هو كياخذ دي كاباسيتي كبار، والطول ديالو غيكون هو 8. تشار كياخذ واحد، تشار غادي ياخذ واحد. انسايند، دونك هادي باش تعرفوا بان انسايند راه ما يبدلش لك لاطاي. اكس اللي هو انسايند انت غيكون عنده ديكاليشن، نورمالمون خصني تعطى لك 4. وي ديكالا ليا داكشي اللي زدت الاف. دابا فوالا اكس تعطى لك 4، إيتا كتعطى لك 8، وزاد تعطى لك 40. انا نشرح لكم زاد. دونك زاد في الاول غنخدمو عليه غير بوحدو، كنمحي هادشي كامل، ومن بعد نعطيكم لاصق ديال شنو زعما تبقاو عاقلين عليه وصافي. راه ما تبقاوش عاقلين على هادشي كامل، غير باش تشوفو سايز اوف نقدرو نستعملوه. راه بحال هكا كريت بزاف دي فاريابل، كل وحده عندها تيب، ومن بعد بدات برينتا في كل سايز، سايز اوف سايز اوف. دونك سايز اوف زاد، زاد سيت اون ستركتور. بديتها في الاول بستركتور عاديه كوم سا كومبلكس، بحال اللي شفتو جو بونس في الكور. هاد كيفاش كناخذوا زعما كيفاش كيدير باش يعرف لاطاي ديال انستركتور، راه كيشوف شحال من فاريابل كتحتاج وكيدير لاسوم. دونك هنا عندنا انت، دونك كل انت كياخذ 4، عندنا جوج ديال لي انت، لو توتال يعطيك 8. دونك الا افيشينا لو ريزولتا راه يعطينا 8 بورسونتاج. فوالا الريزولتا هو 8. زدنا مثلا في الطابلو ديال الدابل، دابل 10. دابل الا عقلتو، الدابل كل دابل كياخد 8 ديال لي كاركتير. دونك هنا عندنا 10 ديال لي دابل، 8 ديال زوكتي، وهنا عندنا 10 ديال دابل، دونك غناخدو 80 اوكتي. دونك 80 وتزيد عليها 8 هي 88. فوالا. دونك في الاخر عقلوا بان لي ستركتور باش تاخدو السايز اوف ديالهم، لا طاي ديالهم، كدير جوست لا سوم بحال بالنسبه لا طاي ديال الطابلو. لا طاي ديال الطابلو هي سايز اوف type du tableau, size of type, multiplié par length, la taille ديالو. كان هنا دابل غدير size of double multiplié par length تعطيك les autres lengths of the nécessaire.
دونك نتوما غتبقاو عاقلين على اللي غتبقاو عاقلين عليهم هما دوك لي تيب اللي كتستعملو ديما. بالنسبة لإنت ça peut changer de machine à machine. كانت عندك ماشين 32 بيت ماشي بحال 64 بيت، وكاين دوطخ شوز اللي كيدخلو، مي اون جينيرال الا بغيتي تاخد لو تيب راه كتستعمل سايز اوف. عندك بالنسبة لإنت تاخد 4 بيت 4 اوكتي. بالنسبة للفلوت تا هو 4 اوكتي. شورت ما عندك ما دير بها، ما عمرك ما تستعمل لا شورت لا لونغ. باغ كونطخ خاص تستعمل لونغ و دابل، هادو بجوجهم 8 بيت 8 اوكتي بجوجهم كيما. غتعقل على 3 ديال لي فالور، غتعقل على 4 ديال زوكتي فيها انت فلوت، 8 ديال زوكتي فيها لونغ و دابل، والتشار تاخد واحد هانو صافي. غيبقى عاقل عليه. هادو هما كاع لي تيب لي او بيغ دي كا تستعمل. غالبا تستعمل فلوت و انت، راه هادو كياخدو 4 ديال زوكتي. في لو كا ديال انك تاخد اون بريسيزيون كبيره ولا اعداد كبار تخدم بلونغ و دابل، سات 8 ديال زوكتي وتشار ان اوكتي. تقدر ما تحفظش كاع هادشي، كل مره دير سايز اوف وهو غيبرينتي لك شحال لا فالور عندك في البيسي. سي سكو جو كونساي دو فار. داكور، ندوزو دابا لي فونكسيون. الفرق ما بين الباساج باغ ريفيرونس و الباساج باغ الباساج العادي اللي كنا كنعطيو لين فونكسيون. فوالا دونك عندنا نكتبوها، نكريو واحد لا فاريابل ا بحال قبيل، لا فالور ديالها 3. ensuite غندير واحد لا فونكسيون، اون فونكسيون انت دابور كتاخد اون اونطري واحد لا فاريابل ا وكتريتيرن لك الدوبل ديالو، دونك ريتيرن 2 فوا ا. درنا انت دوبلي، غندير دوبلي بحال هكا حيت كيسحاب ليه ملي درت دوبل سحاب ليه لو تيب دابل. دوبلي غندير دوبلي ب او ان بحال لو فان، دوبلي ا ابخي نافيشي ا. واحد شويه ديال اللوجيك يقدر يقول لي بان راه غادي تضرب بجوج، حيت انت نعطيو ا لا فونكسيون ابخي غادي ريتورني الدوبل ديالها. سيليكسيونيت هادي alors que لا ها انت البرينتر جات ابخي لابيل، يعني الا كانت شي حاجه غتبدل وسط غتبدل لا فالور ديال ا وسط هاد لا فونكسيون، راه غادي تبان لينا دابا. كنلاحظوا بان دوبل بقات لا ميم شوز. هنا فين كيجي الدور ديال لي بوينتور، في بلاصه ما انك تعطيها بلاصه ما انك تعطيها السميه ديال لا فاريابل ديالك، كنعطيوها لادريس ديالها. وفي هذا لو كا غادي نديرو ان بوينتور، دونك هنا نكريو واحد البوينتور بي qui va recevoir qui va recevoir qui va recevoir des valeurs ديال l'adresse وغادي نستعملو ديك ايطوال بي اللي كنا كنشوفو قبيل. دونك ايطوال بي reçoit 2 fois étoile P. نديرها entre parenthèses après نريتورنيو P هي l'adresse ديال. bien sûr le type غادي تيشوني دابا c'est un pointeur. هنا ملي غادي نعاودو نعيطو على دوبلي خصنا نعطيوها لادريس ديالها، دونك تعطيها كوم سا او كوميرسيال ا. دابا ملي غنافيشيو لا فالور ديال ا غادي نلقاو بان الدوبلي بلات 6. alors qu'auparavant درنا لا ميم شوز، on a passé juste le nom ديك الساعه، يعني عطيناه غير ليدونتيفيون ديال ا اللي هي السميه ديالو. شنو وقع في داك لو كا؟ في لو بروميير كا
On va créer le premier cas. Et il y a un doublé comme ça, donc doublé A. Donc كتاخد une variable A. فتيكون عندك واحد l'espace mémoire هنا ديال المين فيه A. Voilà 3. Après, ملي كتوصل لا كاز دوبلي A, لابيل ديال دوبلي في المين, شنو تيوقع؟ كيتكري واحد لوطخ اسباس بلاصه اخرى في لا ميموار ديال دوبلي ديال لا فونكسيون دوبلي اللي فيه واحد لوطخ فاريابل اللي تي سميتها انديبوندامون ديال هادي اون كوبي. دونك كنعطي واحد لا كوبي ديال ا فيها لا فالور ديالها 3 وهاد لا فاريابل هادي هي اللي كتدوبل. دونك هي اللي كتولي 6. دونك هادي كتولي لا فالور ديالها 6 انديبوندامون مي الوغ كو حتى حاجه ما كتوصل للمين وكتبدل لا فالور ديالها. انت ملي كنتي قلتي لي برينتيف ا مورا لابيل داكشي قلتي ليه ا ديال المين برينتيف درتيها وسط المين يعني كنتي كدوي ليه على الا ديال هذا هاد هادي ما وقع عليها والو. الا كنتي باغي تستغل هاد دوبلي الاولى كان خصك تخري واحد لوطخ فاريابل بي كي فا روسوفوار. دونك كدير واحد الانت بي الفوق ودير بي ريسوا دوبلي ا. ديك الساعه هنا في لافيشاج ما تافيشيش ا غتافيشي بي. دونك بي ديك الساعه ملي كدير هاد القضيه هاد 6 هادي غيصيفطوا لبي غيولي فيها الداخل ديالها 6 وبرينتيف غيافيشي بي ديال المين اللي فيها 6. هادي هي باش الا بغيتي زعما تستغل ديك الدوبلي الاولى. هكا كنا كندير. الوغ كو دابا في لو دوزيام كا يعني لو كا ديال دوبلي int étoile p, le fait d'écrire في المين donc هنا في المين le fait d'écrire doubler adresse de A راه في l'espace mémoire ديال دوبلي بحال قبيل عندنا واحد لو بوينتور بي اللي كيبوينتي فيغ ا ديال المين. هادشي اللي تيوقع بالضبط يعني هذا هو l'espace mémoire ديال المين. ديك ا ديالو اللي فيها 3 راه كيبوينتي ليها هاد بي ديال دوبلي. دونك ملي كنديرو étoile p reçoit 2 fois étoile p كنقولوا ليه بحال تنقولوا ليه étoile p هو الكونتوني ديال ا بحال كتقول ا reçoit 2 fois ا. مي هنا كندويو على ا اللي كيريفيري ليها ل بي يعني ا د المين. هادي ا ديال المين. دونك الفرق بيناتهم هو هنا كتعطي اكزاكتومون لا ريفيرونس يعني الكونتوني ديال بي هي لادريس ابسولو ديال ا يعني ماشي غير بالنسبه للمين او بالنسبه لشي حاجه هي لادريس ابسولو في لا ميموار بالنسبه لاي بروغرام. بي راه فيه لادريس بالضبط ديال واحد لاكاز كاينه في لا ميموار انديبوندامون المين انديبوندامون دوبلي يعني يمكنك انك تجاوز كاع دوك لي ليميتاسيون اللي كانوا عندك شحال هادي في لي فونكسيون. يعني tu peux modifier exactement le contenu d'une variable à partir d'une autre fonction, d'une fonction externe à celle où elle a été déclarée. A été déclaré dans le main, et pourtant on est parvenu à modifier sa valeur avec une fonction externe. Le main, il y a double. L'exemple qui est في الكور هو l'exemple, je pense, de la permutation. Donc, je vois une fonction permutée. On a joué les variables. On a p reçoit 2. 15 مثلا نعقلوا عندنا ا فيها 3 و بي 15 غادي نبيرميتيهم يعني نردو ا فيها 15 و بي فيها 3 غنكريو واحد لا فاريابل بيرميتي واخر غنافيشيو ا و بي ا و بي باش نبينو لي في اللي كان عند باش نبينو لي في اللي كان عند بيرميتي غادي نديرو لافيشاج افون اي ابخي يعني نديرو واحد البرينتاف افون بيرميتي واحد البرينتاف ابخي بيرميتي. بيرميتي بيان سور خصها تاخد جوج ديال لي فاريابل بلوتو جوج ديال لي زادريس باش تقدر تموديفي الكونتوني ديالهم. دونك غناخدو هنا جوج ديال لي بوينتور اي
دونك ملي كتابليها بحال هكا كتينيسياليزي البوينتور بي بلادريس ديال ا وكتينيسياليزي البوينتور بي بلادريس ديال بي. وفيت كدير نفس الطريقه نفس الطريقه اللي كنا كنديرو شحال هادي باش نبدلو نديرو بيرميتاسيون. يعني كتخلي واحد لا فاريابل تومبورير اللي غتاخد لو كونتوني ديال ا ابخي الكونتوني ديال ا. دونك هادي بحال درنا انا نديرها كومونتير باش يبان لكم داكشي القديم كان ام بي غوسوا ا. هنا تنديرو لو كونتوني ديال ا فو غوسوفوار لو كونتوني ديال بي. هنا بحال كنديرو ا غوسوا بي و اونفوا الكونتوني ديال بي فو غوسوفوار الكونتوني ديال بي ان بي. هكا كنا كنقلبو جوج ديال لي فاريابل. لي كونتوني ديال بي فو غوسوفوار تي ان. هنا هادي هي بي غوسوا تي ان. هنا غادي نافيشيو في الاخر نافيشيو في الاخر شنو رجع لينا. خصني ندير هنا غوتور على لين باش ما يجيش داكشي ناقص. سي بون. فوالا دونك كيف ما كتشوفوا راه ما بدلتش اوردر هنايا. ا بي درت كوبي كول نفس الحاجه. لو كان 3 15 ومن بعد تقلبات 15 3. الا بغينا زعما الا جاكم في شكل نقدر نافيشي غير الكونتوني ديالها. مثلا غيبان لكم بان الكونتوني ديالها في الاول كان 3 ومن بعد ولا 15 والعكس بالنسبه لكم. فوالا نتوما الكونتوني الاول ديالها هو 3 ومن بعد 15. الا بدلت لا فالور ديال بي مثلا 25 تكون 3 25. فوالا دونك هادشي pour les références. Donc, نقولو مازال هذا هو الباساج باغ ريفيرونس. نقدرو ندوزو عليه هو لي طابلو. جو بونس غادي ندوزو لي طابلو. نسيت شي حاجة. وي سي بون. ندوزو لي طابلو. إلا عقلتو في لي طابلو كنت ديما كنقول لكم بأن السمية ديال الطابلو سي ان بوينتور vers la première case du tableau. يعني كان عندك واحد الطابلو int ديال 10 تي بوحديتو السمية ديال الطابلو تي ا بي بوحديتها سي ان بوينتور vers la première case du tableau. يعني إلا كان عندك طابلو مثلا كوم سا en mémoire en fait ça هذا هو الطابلو تي. Elle contient l'adresse de la première classe T T0. هذه في لا كرياسيون ديال تي ا بي بلوتو السميه ديال الطابلو تي ا بي l'adresse ديال تي ا بي 20. Le nom du tableau est un pointeur vers la première case du tableau. وهاد القضيه نقدروا نستنتجوا بها هي ان في لي فونكسيون كاملين اللي كنا كنعطيو اللي كنا كنستعملو بالنسبه لي طابلو. مثلا اون فونكسيون افيشي void افيشي اللي غتافيشي الكونتوني ديال الطابلو. كنا كنستعملو هاد القضيه int ايطوال تي باش ناخدو الطابلو. دونك هذا راه هو الطابلو. سي تو سامبلومون ان بوينتور فيغ لا بروميير كاز دو طابلو. ومن بعد كتاخد لا طاي دونك سي ان باساج باغ ريفيرونس. داكشي علاش لي طابلو كنا كنقدروا نموديفيوهم ما كناش كنحسوا بها ملي كنا كنستعملوا لي بوينتور. كنا كنقدروا نموديفيوهم دي فونكسيون برا من المين وكانوا كيتموديفي داك الطابلو نيت ما كناش كنحسوا بها. ما عرفتش واش كندوي لكم على هاد القضيه ولا جو بونس كانت كدوز. كنا كنموديفيو لي طابلو تنسورتيوهم تنديروهم للكبير الصغير كنبدلو لي كاز وداكشي برا من الطابلو. الوغ كو الا درتيها بدي فاريابل ما كانش كتصدق وعطيت الطابلو كنتي كدير ان باساج باغ ريفيرونس بلا ما تحس. علاش؟ حيت السميه ديال الطابلو خصني نكتب هاد القضيه ان بوينتور vers la première case vers la première case. Ou puisque le tableau ce sont des cases
continue la mémoire يعني هادو كاملين كينتميو للطابلو ديالنا تي ا بي فإذا كان تي ا بي ان بوينتور vers la case vers la première case تي ا بي plus 1 va pointer vers la deuxième case pointeur vers la deuxième case شنو هي pointeur vers la deuxième case هي l'adresse الكونتوني ديالو هو l'adresse ديال يعني ce qui équivaut à dire que TAB plus 1 contient l'adresse de la deuxième case. C'est-à-dire pointeur vers la deuxième case. En général, tab plus i pointeur vers la case i, la case d'index i. ماشي la case i, mais l'index ديالها i. علاش حيت i كيبدا من 0. Donc tab plus 0 qui pointait vers la case 0 هي الاولى هي t de 0. tab 0 tab plus i مثلا هذه هي i tab plus i qui pointe ليها donc tab plus i qui pointe ليها يعني الكونتوني ديالو هو l'adresse ديال tab de i tab de i ملاحظة نقدروا نديروا اما ايطوال بي او لا بي دو زيرو جون بحال بحال علاش حيت ايطوال tab plus i يعني الا قلنا طاب الا كان طاب بلس اي بوينتور فوالا كاز داندكس يعني il contient TAB de i يعني هذه هي لا فالور ديال الكونتوني ديالو هو لادريس ديال طاب دو اي فايطوال طاب بلس اي راه هو طاب دو اي بوحدها يعني الكونتوني ديال طاب دو اي زدنا لها ايطوال هنايا ايطوال طاب بلس اي يكون هو الكونتوني ديال طاب دو اي الا كان طاب بلس اي بوينتور يعني الكونتوني ديالو هو لادريس نزيدو لي ايطوال نقدروا نتحكموا في الكونتوني ديال طاب دو اي غنديروا نص الا اعتبرنا طابلو هذا الطابلو بوينتور فيغ 10 د لي كاز ان بوينتور فيغ اون فاريابل بحال قلتي بوينتور فيغ اون سول كاز و اون سول كاز بحال قلتي هي ديك الاولى كاع هي اللي كنديروا في الزيرو فهي هذه اللي درت هنا بي دو زيرو اما نديروا ايطوال بي ولا بي دو زيرو غير سيت اون رومارك معليش نستعملوها باش نبدلوا لا فالور غنبقاو نديروا ايطوال بي وصافي دونك صافي بركه بالنسبه لهاد الحصه ما نشارجيكمش بزاف حيت سا بو ديروتي نساليو هنا وقبل ما نمشيو غادي نحاول نبين هاد القضيه ندير كلكو زيكزومبل على لي طابلو دونك الا كريت واحد الطابلو بي ا بي في كاز غنحاول نبين لكم بان بحال الا درت فور ان كي ايكال 0 كي اصغر من 9 كي اصغر من 10 كي بلس بلس غنعمرو بلي مولتيبل ديال جوج table de i reçoit deux fois i. Deux fois i plus 1. On va donc créer la fonctionnalité de l'affichage. Void affiché. Void affiché. On entrée un tableau. Donc, maintenant, il faut comprendre les tableaux, ce sont des pointeurs. Ou la taille dialogue, on dirait fixe lié à 10, donc c'est pas la peine de vous dire. Affichage comme que ça faut dire. Il y a ça, i plus plus. Printer. On va acheter, virgule, on a P de i. Pour ça, on dit retour à la نديرو لابيل هذا باش نافيشي لينا الطابلو افيشي
كدوز ليها غير تي ا بي. دونك الطابلو ديالنا هنا سميتو تي ا بي. كدوز ليها التسميه ديال الطابلو حيت سي ان بوينتور. هنا تبان لكم مزيان. دونك الا فهمتي مزيان غتجيكم تري غدوز لكم دغيا هاد الباساج. كنعطيو غير السميه ديال الطابلو بيسكو الطابلو سي ان بوينتور. هنا راه كرينا ان بوينتور بيسكو لو تيب ديال الطابلو سي انت. دونك لو بوينتور سي يكون عنده لو ميم تيب انت وكتزيد عليه اطوال. ندير اسباس باش يبان لي. فوالا دونك 2 4 6 8 10 12 14 حتى ل 20 2 فوا اي بلس. هادو لي ميم تيب دو اللي كاينين من 1 حتى ل 10. نقدروا نعاودوا لا ميم شوز لي بوينتور. دونك لا سانتاكس ديال بوينتور غتكون بحال هكا. بغينا نبدلو داك الكونتوني غنديرو ايطوال ديال تاب زائد اي reçoit 2 fois i plus 2 fois i plus 1. Donc, additionner le même résultat. C'est pour dire que tab de i équivalent à étoile tab plus 1. Donc, c'est بغيت نفتح هاد السطر. دابا بالنسبه لا ليكتور راه كنديرو لا ميم شوز كو لافيشاج. هنا كنستعملو سكان اف وكنعطيوه لادريس. ودابا ملي كنعرفو لي بوينتور خصنا نلاحظوا هاد القضيه بان بلاص ما نديرو هنا تي دو اي وغنديرو تي دو اي في الاول باش تبان لكم. يعني هادي غنديرها كومونتير باش نبقى كومون. يعني انا بلاص ما نعطي لي فالور في الاول في ليكزيكسيون غندير لا ليكتور ديال لي فالور من ليوتيليزاتور. il a fait donc des valeurs aléatoires 10 12 14 16 100 12 100 19 19 12 نقدر نعطي شي هو دونك هنا في الليكتور كلاسيك استعملنا لادريس ديال تي دو اي. الى باركوري كاع لي كاز وعمرهم دوك لي فالور ابخي افيشيهم لينا بافيشي. دابا نقدروا نديرو لا ميم شوز بالتي بلس اي. ديك بلاص ما نديرو او كوميرسيال تي دو اي. الحاجه اللي بغيت نوضح في هذا لو كا هي ان تي دو اي و تي بلس اي سون ايكيفالون. نعاود نعطيهم لي فالور نعاود افيشيهم ليا دونك سا مارش سون بروبليم. اي فوالا